بابا عذراء. العذراء طيبين قوي لزاز. هو بس الخلاط مش طب نحط زيت اكتر كويس. ممكن بص انا حطيت جبنه كمان عشان يبقى فيه ايه تكستشر كده يلم معاك بس يعني نجرب شويه زيت كمان مش مشكله. عارفه هو ينفع اكتر في الكبه الصغننه. ايوه هشوف هي لك دلوقتي لما نروح مش مشكله خلاص. لا ده مصر بقى ابتدى ابتدى اهو كويس هيلم اهو. يلا حلو قوي شكرا يا معلم. كوارث. يلا